شيفتن ماين باتل تانك هي ملك فترة الحرب الباردة، وفخر البريطانيين، وعربة القتال الرئيسية بأفضل قوة نيران وحماية في الجيل الثاني بعد الحرب العالمية الغربية. أولاً، إنها دبابة قتال رئيسية طورتها المملكة المتحدة في أواخر الخمسينيات من القرن الماضي، لكنها لم تشارك مطلقاً في القتال الفعلي في الجيش البريطاني. وفي بداية تطويره، اقترح المصنع العسكري البريطاني أيضاً مجموعة متنوعة من الأسلحة الرئيسية الجديدة. دبابات القتال نقطة لاستبدال دبابة سنتوري، واقتراح دبابة كونكر، لكن لم يصل أي من الدبابات إلى مرحلة التصميم. في عام 1956 أنتجت شركة 3 ليل نماذج أولية للدبابات تسمى F4202 والتي كانت تشبه إلى حد ما دبابات سنتورين المبكرة، ولكن نظراً لوجود 5 أزواج فقط من عجلات الطرق، تم استخدام نوع جديد من الأبراج بدون دروع. وبعد ذلك تم استخدام مقعد السائق مائلة للخلف، لذا فإن ارتفاع جسم السيارة قصير نسبياً. وقد تم اعتماد هاتين السمتين من قبل دبابات شيفوتان اللاحقة. ودبابة القتال الرئيسية شيفوتان هي الأولى في المملكة المتحدة. دبابة القتال الرئيسية من الجيل الثالث والتي تم تجهيزها للجيش البريطاني عام 1963. بحلول أوائل السبعينيات، أنتج خطي إنتاج الشركة البريطانية ما مجموعه 860 دبابة قتال رئيسية من طراز شيفتن ماين باتل تانك للجيش البريطاني. تحتوي هذه الدبابة على مجموعة متنوعة من النماذج للمشتقة والمركبات المعدلة، كما تم تصديرها إلى العديد من البلدان حول العالم. محرك دبابة شيفتن ماين باتل تانك هو محرك شركة فاصلة ليلينج، محرك شيفتن ماين باتل تانك MK3 الموديل L604 MK6A. MK5 مجهز بنموذج L608 MK8A. تنتمي أنواع المحركات لهذين الطرازين. محرك متعدد الوقود بضربتين اشتعال ومضاد للاشتعال. القوة السرعة هي نفسها 720 حصانا و2100 دورة في الدقيقة. شركة شيفتن ماين باتل تانك لإنتاج ناقل الحركة هي ديفيد بران موديل TN12 من النوع الميكانيكي، مع 6 تروس أمامية و2 تروس خلفية. تمتلك شيفتن ماين باتل تانك أيضا العديد من أنواع الأسلحة، بما في ذلك المدفعية، والمدافع الرشاشة المتوازية، والمدافع الرشاشة المضادة للطائرات، وقاذفات قنابل الدخان، وما إلى ذلك. نوع المدفعية 120 ملم، والنموذج من نوع ال11A5 بندقية. عيار المدافع الرشاشة المضادة للطائرات والمدافع الرشاشة المتوازية هو نفسه 7.62 ملم. الرقم 1 أيضاً. العدد الإجمالي لقاذفات قنابل الدخان 12، 53 طلقة من عيار 120 ملم، 6000 طلقة من رشاشات عيار 7.62 ملم، و600 طلقة من رشاشات عيار 12.7 ملم. فيما سبق هي المعايير المختلفة لدبابة القتال الرئيسية في كيفوتان. هناك العديد من نماذج السلاسل الخاصة لدبابات القتال الرئيسية شيفتن ماين باتل تانك من MK1 إلى MK12 وما إلى ذلك، ولكن هذه النماذج المشتقة منه تتغير قليلاً، مثل مقارنة المعلمة المذكورة أعلاه وMK3 وMK5 المذكورة. المعلمات هي نفسها تقريباً مقارنة بنوع النموذج. سجل الخدمة لدبابة القتال الرئيسية كيفوتان. ليس هناك الكثير. دبابة القتال الرئيسية كيفوتان لديها فرص قليلة للقتال الفعلي في الجيش البريطاني، ولكن بلد معداتها الرئيسية إيران اكتسب خبرة قتالية عملية غنية باستخدام هذه الدبابة. في الحرب العراقية الإيرانية، كانت دبابة كيفوتان الإيرانية سلاحاً مهماً للقوات البرية. كان العالم الخارجي يعتقد عموماً أن أداؤها أقوى من دبابة T-62 العراقية، وأيضاً أقوى من الدبابة الإيرانية الأمريكية M-60 أو M-48 دبابة. مع تفوق القوات العراقية المدرعة في العدد، فهي تعتمد على تفوق دبابات شيفوتان والقوى العاملة التي تمكن إيران من الحفاظ على توازن القوى في ساحة المعركة. في 5 يناير 1981 شن الإيرانيون حملة لاستعادة مدينة سوسنغيل الحدودية، ثم هددوا بغداد العاصمة العراقية، بينما كان الرئيس الإيراني بشدر يجلس شخصياً في القيادة السرية للأحواز، عاصمة محافظة خوزستان. إجمالاً، تم استثمار فرقة مدرعة واحدة وفرقتي مشاة وفرقة مدفعية وعدد كبير من الحرس الثوري الإسلامي في خط المواجهة، ويبلغ قوامها الإجمالي أكثر من 30,000 فرد. مع 350 دبابة قتال رئيسية من شيفتن ماين باتل تانك، بدأ الهجوم بسلاسة تامة، مما تسبب في انهيار الجيش العراقي الذي تعرض لهجوم مفاجئ في لحظة. ولكن بحلول ليلة 7 يناير تعززت المقاومة تدريجياً، وأكملت القوات المدرعة العراقية في الخلف التجميع، وهي مستعدة لشن هجوم مضاد ضد الجيش الإيراني. وبعد 3 أيام، المجموعات الهجومية المدرعة من كلا الجانبين في المستنقع جنوب سوسنبيردي مواجهة شرسة.
هذه مواجهة حياة أو موت بين 400 دبابة تي-62 و350 دبابة تشيفولتان. لدى الجانب العراقي أيضا عدد كبير من القوات الجوية المشاركة في المعركة. دبابات تي-62 ليست سلاحا سريا في ذلك الوقت. خلال حرب الشرق الأوسط الرابعة عام 1973 شاركت تي-62 في المعركة، حيث كشفت عن سرعة إطلاق النار البطيئة، وزاوية الملعب الصغيرة للبندقية، ونظام التحكم في النيران بسيط، وقضايا أخرى. وقد تم تجهيز مسدس تي-62 من النوع 2A20 عيار 115 ملم بمثبت ثنائي الاتجاه، ويمكنه إطلاق قنبلة يدوية وقنابل لكسر الدروع، وسرعة القذيفة الأولية البالغة 1000 ميلاديا، وسمك كسر الدروع 400 ملم. وبندقية تي-62 طويلة النظر طويلة البصر، أقصى مسافة رؤية تبلغ 4800 متر. بالإضافة إلى ذلك هناك منظار الأشعة تحت الحمراء. لكن القوات المدرعة العراقية ليست معتادة على استخدام أنظمة التحكم في النيران البسيطة للغاية بالفعل، فهي عادة ما تستخدم طريقة الرؤية البصرية المباشرة عند إطلاق النار، وبالتالي فإن معدل الضرب منخفض جدا. في بداية المعركة تعتمد دبابة شيفوتان على مسافة طويلة تبلغ 1500 متر، وميزة معدل الضربة المبدئية تغلب على تي-62 في نفايات حديدية واحدة تلو الأخرى. لكن دبابة شيفوتان لديها أيضا أوجه قصور، فوزنها القتالي البالغ 55 طنا في موسم الأمطار في مناطق التربة الناعمة يصعب تحريكه، في حين أن تي-62 التي يبلغ وزنها 44 طنا أكثر مرونة. ففي القتال الوثيق عاقبت تي-62 أيضا الخصم، كما دمر مدفع 115 ملم الأملس الكثير من دبابات شيفوتان، بعد أن انضمت طائرات الهليكوبتر الحربية العراقية من طراز مي-24 إلى المعركة، واختفت ميزة الإيرانيين، ولم تتمكن طائرات الهليكوبتر الحربية الأمريكية أو شرطة واحد من التحرك بسبب نقص الأجزاء. وكانت النتيجة الهجوم المفاجئ لدبابات شيفوتان على سوزان غير. هزم في نهاية المطاف من قبل الجيش العراقي. في كلمة واحدة، في الحرب العراقية الإيرانية الطويلة كانت دبابة القتال الرئيسية شيفوتان دائما سلاحا قويا، وهو أيضا أحد الأسباب الأساسية التي جعلت صدام حسين يقرر إدخال معدات من الاتحاد السوفيتي. ودبابة شرطة 72 مع مدفع أملس عيار 125 ملم. ودبابة القتال الرئيسية شيفوتان مقارنة بدبابات سلسلة M شرطة 60 للولايات المتحدة في نفس الفترة، وقوتها النارية وحمايتها أفضل. بعد التحسن فإن قوة المناورة يمكن مقارنته بدبابة M شرطة 60E3، وهي دبابة قتال رئيسية ممتازة، خليفة دبابة كيفوتان، دبابة تشينغ البريطانية. على الرغم من استخدام الهيكل والبرج ونظام الطاقة المصمم حديثا، إلا أنه لا يزال يرث خزان سنتوري دبابة تشيفتن مين باتل تانك ذات خصائص الدبابة البريطانية، أي الانتباه إلى قوة النيران والحماية والتضحية بقوة المناورة. في الواقع فإن تشالنجر شرطة واحد ليست سوى تعديل انتقالي لدبابة تشيفتن مين باتل تانك، ولكن بالنسبة للبريطانيين لا يتم تقييم دبابة تشالنجر في السوق الدولية، وأداء المبيعات أقل بكثير من خزان شيفتن مين باتل في الثمانينيات من القرن الماضي. يمكن أن تأخذ في الاعتبار بشكل فعال القوة النارية والقوة الميكانيكية والحماية. ودبابة القتال الرئيسية الألمانية ليوبارد 2، ودبابة القتال الرئيسية الأمريكية M شرطة 1 وغيرها من الدبابات الجديدة، وتسليط الضوء على التضحية البريطانية من القوة الميكانيكية في مقابل للحماية. وضعف دبابة القوة النارية بارزة. دبابة القتال الرئيسية شيفوتان منذ مجيئها، والتقييمات المحلية والأجنبية مختلفة. ويعتقد الجيش البريطاني أنه يجسد الخصائص الضرورية للسبعينيات، هو أفضل دبابة القتال الرئيسية في العالم في ذلك الوقت، ويطلق عليها بعض الناس في الولايات المتحدة أيضا أفضل دبابة في أوروبا، بينما يصفها بعض الأوروبيين الغربيين بأنها أفضل دبابة في العالم. اعتقدت الدول أن السيارة باهظة الثمن وثقيلة جدا بحيث لا يمكن استخدامها في بلادهم، وبدأ البريطانيون العنيدون يسيرون في الطريقة الصحيحة. تظهر الحروب التي شاركت فيها دبابة تشيفتن مين باتل تانك أنه على الرغم من أن سرعتها في المناورة ليست سريعة، نظرا لحمايتها الجيدة وقوتها النارية القوية، فإن القوات المجهزة بها غالبا ما تكون الأسرع تقدما. لذلك يفكر الجميع في قوة المعركة الرئيسية دبابات شيفتان. مرحبا بك في ترك رسالة في منطقة التعليق أدنى. إذا كان لديك أي برنامج تريد مشاهدته، يمكنك أيضا الكتابة أدنى. أراك في الفيديو التالي.